فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين ارحم موتانا واشف مرضانا واشف مرضانا وفرج كروبنا وارحم ضعفنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا واشرح صدورنا وقو إيماننا واحفظ بلادنا واحفظ بلادنا واحفظ بلادنا يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء ونصرا على الأعداء ومرافقة الأنبياء وعيش السعداء ومنازل الشهداء يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا قوي يا متين يا مبدئ يا معيد يا غفور يا ودود يا غفور يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما تريد يا فعال لما تريد اللهم احفظ شبابنا واستر على بناتنا ونسائنا يا رب العالمين يا الله اللهم آمنا في بلادنا وفي أوطاننا يا أرحم الراحمين اللهم بفضلك العميم عمنا واكفنا يا الله شر ما أهمنا وغمنا وتوفنا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل عليه في الآخرين وصل عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين يا حي يا قيوم يا واحد يا قهار يا واحد يا قهار يا فتاح
يا عليم يا سميع يا بصير يا سميع يا بصير يا سميع يا بصير. اللهم إنا دعوناك فاستجب دعاءنا، أما قلت ادعوني أستجب لكم، وها نحن ندعوك فاستجب لنا يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. اللهم ارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في بلادنا، إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا مولانا، إلهنا مولانا، عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم الطف بنا وبالمسلمين فيما جرت به المقادير يا قدير يا قدير يا قدير يا قدير. اللهم لا توجه قلوبنا إلا إليك، ولا تجعل اعتمادنا إلا عليك. رضي اللهم بما قسمته لنا أو قدرته علينا من قضاء وقدر يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.